اكتشفنا أخطاء كثيرة في وقت تنفيذ العزل. وقت نزول الأمطار تفاجأ المالك بنزول كمية كبيرة من الأمطار عن طريق طبلون الكهرباء، عن طريق التكييف، وأيضا عن طريق السطح أو باب مدخل السطح. اكتشفنا أن الصفاية من تحت ما فيها أي تصريف للمياه، فسببت تجمع للمياه أسفل البلاط. ما في أي ميول بحيث أن المياه تستقر في المنطقة هذه. العزل مشبوك على داخل المنزل، كان فتحات الكهرباء هنا ينزل مع المويه. برضو نشوف عندنا تمديدات التكييف كان ما في صبة خرسانية بالشكل هذا وتنزل عن طريقها المويه.